تعرضت مدينة القنيطرة لجريمة قتل بشعة خلال ليلة رمضانية مساء يوم الأربعاء، ضحيتها رضيع يبلغ من العمر 1 سنة فقط، حيث ذبح بوحشية من الوريد إلى الوريد في منطقة بئر الرامي بالقرب من دار الشباب أولاد مبارك. ووفقا لبعض جيران الضحية، كان الجاني والد الرضيع الذي يعمل كصباب، وقد استغل انشغال الأم بالمهام المنزلية قبل أن يرتكب جريمته. ومن المثير للدهشة أنه لم يكن يعاني من أي مشاكل نفسية أو اضطرابات قبل ارتكابه للجريمة الشنيعة. وقد تسببت هذه الجريمة في صدمة كبيرة للمجتمع المحلي. وبعد ارتكاب الأب لهذه الجريمة، هرب إلى وجهة غير معلومة، وقد تم القبض عليه من قبل السلطات الأمنية. وتسبب هذا الحادث في إثارة حالة من الذعر والاستنفار، حيث حضرت السلطات المحلية ورجال الوقاية المدنية والأمن والشرطة العلمية إلى مكان الحادث. وتم نقل جثة الرضيع إلى مستودع الأموات بالقنيطرة لإجراء تشريح طبي عليها، فيما فتح تحقيق سريع تحت إشراف النيابة العامة لمعرفة الدوافع والأسباب الحقيقية وراء ارتكاب هذه الجريمة. ليصلك كل جديد، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة. وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكر مكرا وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتقشعر وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.